أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا باعث يا وارث وأنت خير الراحمين. يا طالب يا غالب وأنت خير الراحمين. يا أواب يا وهاب وأنت خير الراحمين. يا مسبب الأسباب وأنت خير الراحمين. يا مفتح الأبواب وأنت خير الراحمين. يا طهور يا شكور وأنت خير الراحمين. يا لطيف يا خبير وأنت خير الراحمين. يا مجير يا منير وأنت خير الراحمين. يا كافي يا شافي وأنت خير الراحمين. يا وافي يا معافي وأنت خير الراحمين. يا بصير يا ظهير وأنت خير الراحمين. يا محسن يا مجمل وأنت خير الراحمين. يا متكرم يا متفرد وأنت خير الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حليم يا كريم يا أرحم الراحمين. يا علي يا عظيم يا أرحم الراحمين. يا حنان يا منان يا أرحم الراحمين. يا جليل يا جميل يا أرحم الراحمين. يا منيع يا سميع يا أرحم الراحمين. يا بديع يا رفيع يا أرحم الراحمين. يا معيد يا مبيد يا أرحم الراحمين. يا مفيد يا مدبر يا أرحم الراحمين. يا جبار يا متكبر يا أرحم الراحمين. يا كبير يا متكبر يا أرحم الراحمين. يا طاهر يا مطهر يا أرحم الراحمين. يا نفاح يا مرتاح يا أرحم الراحمين. يا ناصر يا منتصر يا أرحم الراحمين.
يا مؤمن يا مهيمن يا أرحم الراحمين يا فاصل يا واصل يا أرحم الراحمين يا قائم يا دائم يا رازق البشر يا قادر يا مقتدر يا رازق البشر يا عالم يا حاكم يا رازق البشر يا باعث يا وارث يا رازق البشر يا باعث يا وارث يا رازق البشر يا نفاح يا مرتاح يا رازق البشر يا حنان يا منان يا رازق البشر يا ناصر يا منتصر يا رازق البشر حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا بديع يا رفيع يا رحيم يا رحمن يا منيع يا سميع يا رحيم يا رحمن يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا معيد يا مبيد يا رحيم يا رحمن يا حكيم يا قديم يا رحيم يا رحمن يا مفيد يا مدبر يا رحيم يا رحمن يا بعيد يا قريب يا رحيم يا رحمن رب ابن لي عندك بيتا في الجنة رب ابن لي عندك بيتا في الجنة يا قائم يا دائم يا حي يا قيوم يا كافي يا شافي يا حي يا قيوم يا وافي يا معافي يا حي يا قيوم يا سند يا صمد يا حي يا قيوم يا مجير يا منير يا حي يا قيوم يا عفو يا غفور يا حي يا قيوم يا لطيف يا خبير يا حي يا قيوم رب ابن لي عندك بيتا في الجنة رب ابن لي عندك بيتا في الجنة يا أول يا آخر هو الرزاق الغني الحميد يا أحد يا صمد هو الرزاق الغني الحميد يا عالم يا حاكم هو الرزاق الغني الحميد يا وهاب يا مسبب الأسباب يا وهاب يا
مسبب الأسباب يا طاهر يا مطهر هو الرزاق الغني الحميد يا مفرج يا ناصر هو الرزاق الغني الحميد يا كبير يا متكبر هو الرزاق الغني الحميد يا وهاب يا مسبب الأسباب يا وهاب يا مسبب الأسباب يا قادر يا مقتدر هو الرزاق الغني الحميد يا باعث يا وارث هو الرزاق الغني الحميد يا طالب يا غالب هو الرزاق الغني الحميد يا وهاب يا مسبب الأسباب يا وهاب يا مسبب الأسباب يا نفاح يا مرتاح هو الرزاق الغني الحميد يا مهلك يا منتقم هو الرزاق الغني الحميد يا منتصر يا مدرك هو الرزاق الغني الحميد رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين آمنت بالله صدق الله مولانا